نشد كده. اه ايه ده، ده بيتفرد. الله ده شكله جميل قوي. ازيك يا فادي، اخبارك ايه؟ انا كويس الحمد لله. ازيك يا هادي، عامل ايه؟ انا كويس الحمد لله. الله، ايه اللي معاكوا ده؟ ده سلايم. سلايم؟ لا ده مش سلايم، رمل. رمل؟ يا رمل ولا سلايم؟ رمل بس عامل زي سلايم كده. اه رمل جديد. ايوه رمل جديد وشكله حلو قوي. اه انتوا عارفين يا اصحابي ده مش رمل عادي. امال ايه ده؟ اسمه ماجيك كوتون ساند. ده ايه بقى؟ رمل قطن كده، عامل زي القطن. بصوا، مش انتوا يا اصحابي لما تجيبوا رمل بيقع عليكم ويفرفش؟ ده بقى بيفرفش. ده ما بيفرفش، بيشد كده كانه لبان. ده الصلصال كده. الله الله، ايه ده؟ ده معاه ايه ده؟ كابوريا. هتعدي، خلي بالك. ايه ده شكلها جميل قوي. استني كده ثانيه واحده، استنى لما نقرب بقى نشوف الكابوريا الجميله دي شكلها ايه. الله، بصوا يا اصحابي شكلها حلو قوي، يعني احنا بنملاها رمل ونعمل بيها اشكال. شكلها جميل قوي. طب بقول لك ايه، تعالي كده ايه، نطلع الحاجات الاول اللي جوه. ماشي اوكي. طلعنا الكابوريايا. تعالي لما نشوف البينك ده معاه ايه. هات اما افتحها عشان جامده شويه. جامده قوي قوي يعني. يا ترى هي معاها حاجه اصلا؟ ايه؟ معاهاش حاجه. ازاي يعني؟ مش عارف. استني. معاهاش حاجه. يمكن الحاجه اللي جوه معموله جوه، متخبيه جوه؟ ممكن. طب هاتي دي اللي معاكي دي. ايه ده؟ سحلفه. الله، سحلفه جميله قوي. ثانيه واحده، ده الرمل لازق عليها. ايوه. ثانيه واحده كده. لازق عليها. شكلها جميل قوي السحلفه دي. عامله ازاي؟ حلوه قوي. طيب ايه تاني ممكن يبقى معاه حاجات؟ ها هاتي كده البني ده. الله، معاه بطة. بطة جميلة. الله ده حلو قوي. احنا ما عملناش ده. ما هو ده شكله مش معاه حاجة. هاتي بس من الغطا، من الغطي ده. طب بص اهو. بص مفيش اهو. في على فكرة. بجد؟ مستخبية تحت. ممكن البنك فيها بس مستخبية. ده ايه بقى؟ استنى اما هاتي شيلي اللي وقع ده. ده صدفة. صدفه. شكلها جميل قوي. البنكي فيها بس مستخبيه جوه. استنى لو كده لازم. طب هات بنكي بقى، لازم يبقى فيها. تعلم الحاجات اللي وقعت دي. الفرش طبعا يبقى فيها. الفرش ما يبقاش فيها. متاكده؟ ان شاء الله يبقى فيها. الغطا بتاع دي فين؟ اهوت. هات. انت مش شايفه ولا يلا بقى نفتح اول حاجه البينك. نفتح اول حاجه البينك. خلاص خلي دول كده مع فادي وهادي. تعالوا يا اصحابي، احنا معانا اربع حاجات اهو، ممكن نعمل بيهم لو ما لقيناش مع البينك حاجه. طب نطلع اللي فيها. ثواني كده. الله ده شكلها حلو قوي. ده بيشوف انت بيشد ازاي. الله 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 الله، ده زي اللبان. ايه ده؟ ايه؟ واو. استنى بس، هي ما معهاش حاجه على فكره. والله فعلا ما معهاش حاجه. استنى كده، ممكن ساعات هدور اهو. بس ثانيه واحده، اما اطلع اللي جوه ده مفيش حاجه. ده حلو قوي. واو. الله حلوه جدا. ثانيه واحده، هاتي كده، هاتي بس خليك عشان ما تفرفشيش. الله حلوه قوي. ايه ده يا اصحابي؟ شفتوا بيعمل ايه؟ استنى كده اما اجرب انا. اوه ماي جاد. بصي اضغطي عليه كده بايدك. ثانيه واحده، نضغط عليه بايدينا وتعالوا بقى ايه، نشد كده. ايه ده؟ ده بيتفرد. الله ده شكله جميل قوي. ده ممكن نعمل بيه اشكال جميله جدا على فكره. انا عايزه اعمل شكل. هتعملي شكل ايه؟ شكل بطه. بطه؟ انا هعمل شكل. الله بحب قوي الشده دي، جميله قوي. انا كمان بحب. طب يلا انا هعمل ايه؟ اقول لك على حاجه، انا هعمل الصدفه دي. ماشي؟ تعالي يا اصحابي نلعب بيه كده. الله، استنوا بقى ما نقطعه كده. الله حلو قوي. ده بيعمل اشكال جميله. ايوه. وتحسي كده بايدك كان حاجه زي ايه؟ عامله كده مزفلطه شويه، ناعمه كده. مش عارف اقول لك ايه، احساس ايه كده؟ في حاجه بتدي الاحساس ده بس انا مش فاكر هي ايه. احساس جميل كده. واو. الله، استنى اشيل الحاجات. واو. الزياده. انا مش عايزه اشيل ايدي من عليه. ده جميل قوي يا اصحابي. ده مساج. بيعمل مساج في الايد. ممكن عامل زي ما يكون كده.
او سريكه. انت عارفه غزل البنات؟ عامل زي غزل البنات كده شويه في الملمس بتاعه. الله، استني بقى انا عايز اطلع استنى طلع الشكل اللي انا عملته هنا. لان البين كده. والله مش بهزر. من عين. مارشميلو صح، هو زي عامل زي المارشميلو، بس المارشميلو ماسك عنه شويه صغيرين. استنى الشكل ده بيطلع ازاي يا رب يطلع حلو. الله، ايه ده؟ جميل جدا. الحقوا يا اصحابي. يا ترى جواه ايه بقى؟ استنى جواه ايه؟ مارشميلو. شفتوا الفصدفه عامله ازاي؟ حلو قوي. ما بيطلعش ليه؟ هي بطه. الله، بطه جميله. شايفين يا اصحابي البطه عامله ازاي؟ شكلها جميل قوي. الله، بص بسرعه. ايه هنا. ايه بطه. لا مش هتبان لاصحابنا. اعملها الناحيه دي هنا كده. ابوظ دي بقى. ماشي اهي، اعملها لهم كده. ثانيه واحده. انا هعملها. ها كده اهوت. يلا اضغطي عليها كده. ها شيليها بالراحه. ها مش عارفه اشيلها لك انا. ايه بس هتطلع معاك. استنى سيبها انا اشيلها انا. خلاص. ها ده لزقت في البتاع. طب استني هاتي مش مشكله. طب تعالى نعمل حاجه ثانيه. انا هعمل السحلفه دي. وانا هعمل الكابوري. ماشي، اعمل السحلفه دي يا اصحاب. شفتوا بيشد ازاي؟ ده حلو جدا، تحفه. خلي بالك عشان ما تجيبيش على الاشكال اللي احنا عملناها. ماشي. ده البطه بتاعتك باظت، هنعملها ثاني. ماشي؟ ماشي. استنوا يا اصحابي، ده جميل قوي. بينط حلو قوي. ده تحفه، ده هيعجب اصحابنا جدا على فكره. البتاع ده عجبك اكتر البطه ولا الصدفه ولا السحلفه اللي احنا عملناهم؟ البطه. انا عاجبني السحلفه دي قوي، جميله قوي. والبطه احلى. شكلها حلو قوي، شكلهم عجبهم كلهم حلوين قوي. ايه شوف البتاع دي. بص كده. ورين. شوف. الله، ده بتمط جميله قوي قوي قوي. طب ايه رايك نعمل لون تاني؟ ماشي. نعمل لون ايه بقى؟ اللون. بص انا هشيل دول خلاص. شيل دول. ده. اللون البني. أيوة. ولا الاخضر؟ البني. طب يلا تعالي نلم ده هنا. واو. الله، ده شكله حلو قوي. يلا نلم ده عشان الالوان ما تتلخبطش على بعضها. حاضر. انا هلم اهو. يلا شطوره. حط ده كده. على فكره ايدك لازق فيها كتير. مش احنا قلنا بعد ما بنخلص بنعمل ايه؟ نغسل ايدينا بالصابونه كويس. بالماء والصابون كويس؟ بالديتول كمان. لا ماء وصابون بس كفايه. الديتول ده مش بنغسل بيه اي حاجه، عشان الديتول ده بيتعمل بيه حاجات ثانيه. بيتغسل بيه الاطباق. لا ما ينفعش يتغسل بيه الاطباق والكوبايات. طبعا بيتغسل بيه الارضيات. ماما عارفه بقى بتغسل بيه ايه. ايوه. المهم احنا نغسل ايدينا بالماء والصابون بعد اللي استخدم الصلصال او الرمله او السلايد. اتملى كل حاجه. ما احنا هنخلص لازم نغسل ايدينا. ماشي. طب نقفل دي. بس مخنا عينينا انها تيجي فيها. واحنا ايدينا فيها صلصال او رمله او سلايم ما نلمس لا بقنا ولا عينينا ولا مناخيرنا. ايه. لما نخلص خالص نغسل بالصابونه وبعد كده بقى ودنا. بني ولا اخضر احلى؟ بني. ماشي، تعالي نطلع البني. يلا بني. تعالوا يا اصحابي كده لما نشوف البني ده. ثانية واحدة كده هقول لك حاجة. انزل يا بني. شوف نازل ازاي؟ شكله حلو قوي. الله، ده بودرة ده ولا ايه؟ حلوة البرطمانات دي، جميلة. بودرة ولا ايه؟ بص اعمليه بقى في بعضه. بص اعمليه في بعضه كده جامد، وبعدين شديه كده شوف هيعمل ازاي. الله، حلوة قوي. يلا هاتي كده. عم جرب مرة. انا عايز اجرب مرة. استنى عايز بس الممهم الاول. اوعدي كده. اوعدك. بس هساعدك. ماشي. شوية بس انت. بصوا يا اصحابي انا هضغطه جامد كده. شوفي ماسك في بعضه ازاي؟ كانه صلصال. الله، ده فعلا بيلزق في الايد كده شوية. بيلزق في الايد جامد. كانه البان في ايدك. كانه البان. انا عاوز اعمل ايه بقى؟ ايه؟ استنى شوف انا عايز اجرب. ماشي هجرب بس مره. اتقطعت. لا انا مش عايز اعملها كده، انا عايز اشدها خليها رفيعه خالص كده. اللبان هو اللي بيعمل كده. فكره اللبان احلى. اللبان احلى من دي؟ ايوه، بس اللبان ما بنلعبش بيه زي الصلصال.
طبعا يعني انا اصلا لما يبقى بقي برميه على طول. نرميه فين، في الشارع ولا في الزباله؟ لا في الزباله. ايوه ايه ده، بص عامل ازاي. تعبان ده ولا ايه؟ استنى لما اشوف عامل، جرب اعمل الكوره كده اشوف زي الصلصال، حلو زي الصلصال ولا ايه؟ مني وانا كمان. حلو قوي. انا هشوفه كده زي الصلصال ولا لا؟ استنى. حلو قوي قوي يعني. بس عارفه ما بينطش زي، فاكره الصلصال الاسفنجي لما كنا بنسيبه كده بيقوم نطط لفوق؟ لا بيقف بس ما بينطش اهو، بصي او بيقوم واقف مكان. حتى لو كده. طب انت عارفه ان اصحابنا بيحبوا الصلصال والرمل والسلايم والحاجات الجميله دي قوي؟ انا اوريكوا حاجه؟ ايه؟ استنى هعجنها شويه بس. طب احنا عايزين اصحابنا كلهم يعملوا لايك بسرعه تحت الفيديو، لايك بسرعه يا اصحابي، يلا واللي لسه ما اشتركش معانا في القناه يشترك معانا بسرعه. ايه؟ استنى. ها؟ استني، هي ايدك مش باينه اصلا، استنى. انا بعملها من فوق خالص. طب يلا يلا انا عايز ايدك تبقى باينه. حاضر. يلا اعملي كده. ها؟ بيشيل على طول. مش عارفه لازم تعمليه بالراحه، تشديه بالراحه خالص. حاضر انا هشيله ماشي بالراحه خالص. طب دلوقتي اصحابنا هنقول لهم على اللعبه الجميله بتاعه بكره ولا لا؟ لا بلاش نحرق المفاجاه. بلاش نحرق المفاجاه. طب يا اصحابي في بقى بكره لعبه جديده قوي جميله قوي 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 مش هنقول لكم عليها. اتقطع منك؟ ايوه. مش عارفه تشديك كويس ولا انت. طب يلا يلا نقول لاصحابنا باي. مع السلامه يا اصحابي، هنجيب لكم بعد كده ان شاء الله. تعالى اما نحطه هنا في البرطمان ده. لا يلا. لا يلا بس ماشي ماشي. بعد كده يا اصحابي هنجيب لكم العاب بالرمل ده، هنعمل بيه حاجات جميله بقى. ماشي. انا بس النهارده جايبينه نوريه لكم علشان المره الجايه مش بكره يعني، بعد كده نبقى نجيب بقى حاجات ونعمل لكم بيه اشكال جميله جدا. ماشي يا اصحابي. يلا ايه ده، ده في حته لسه. مع السلامه. الى اللقاء يا اصحابي. فادي وهادي بيقول لكم مع السلامه. باي.